أيها المسلمون، ها هنا عدة تنبيهات وتحذيرات من الاغتسال في البحر هذه الأيام، أيام البلدة. منها اغتسال النساء في البحر، وهو منكر ظاهر يتنافى مع الستر والحياء والمروءة، وما تميز به أهل هذه البلاد من التمسك والاعتزاز بالحجاب والنقاب والبعد عن أماكن اجتماع الرجال، وصيانة المرأة من أذية السفهاء والذين في قلوبهم مرض بالنظر والكلام. قال تعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. وأي حاجة للمرأة من الاغتسال في البحر؟ التنبيه الثاني: في هذه الأيام يكون البحر هائجا وتكثر فيه التيارات المائية القاتلة، فعلى من يرغب في الاغتسال من الرجال والشباب والأطفال أن يكونوا على حذر ويبتعدوا عن أماكن الخطر المعروفة بقوة التيارات المائية فيها، وهي أماكن معروفة وعندها لوائح تحذيرية، كما نحذر الشباب من الدخول إلى أعماق البحر. ونسأل الله أن يحفظ البلاد والعباد من كل مكروه. ألا صلوا وسلموا على سيد الأولين والآخرين.